نبداو على بركة الله إن شاء الله. اليوم راح نشوفوا في la séance تاع اليوم une partie très importante ومهمة، لازم واحد un admin système يكون يعرفها مليح، اللي هي ال file system بصفة عامة، ال disque، device، كاش يعرف les devices اللي تكونيكتاو et tout. هادو لازم واحد يميتريزيهم باش يعرف يكون عنده مدخل تكنولوجيا التخزين ولا storage management بصفة عامه، لازم هذا يبدي منها. في هذه ان شاء الله في هاد la présentation تاع اليوم راح نشوفوا ان شاء الله واحد كاشي يمونتي un file system، OK، وكاش يكريي اصلا هذا ال file system. وقبل لا نحكيو على كاش يكري هذا ال file system، واحد من المفروض فهذه ان شاء الله راح نشوفوا نبديو déjà وش هو ال storage management، le concept اصلا وش هو، انه system operating system كما شفنا كل شيء يشوفه hiérarchie. سلام، صح عبد الله، واش راك؟ يشوفه على شكل شجرة تبدي من la racine، OK. Alors هاد الشجرة اللي عندنا ولا هاد la racine ولا l'arborescence اللي عندنا فيها des répertoires. هادوك les répertoires قادر يكونوا يديوك le disque اللي راهو installé فيه ال système اللي هو اصلا ال root system، ولا قادر يكون يديك ال disque واحد اخر. علاش؟ لاخاطش كاين في Linux واحد المفهوم يسموه mounting system، mounting system ولا اللي يخليك تمونتي un système de fichiers في un répertoire. تسمى الطريقة الوحيدة باش ندخلوا un device انه يكون monté، معناتها يكون مربوط ب un répertoire ولا ب un folder. Alors كي ندخل هنايا automatiquement هذاك الريبرتوار معناتها راني في هذاك le disque، OK. Alors كي ندخل ريبرتوار ندير ls ولا ندير autre commande راني automatiquement مانيبيولي في هذاك le système de fichiers. cd لهذاك الريبرتوار معناتها دخلت لهذا le répertoire. نقدروا نشيماتيزيو هذه. OK، راح نشوفوا حنا normalement واش شفنا قبل. شفنا بلي عندنا la racine، OK، la racine تاعنا يهبطوا منها d'autres répertoires، par exemple boot، home، OK، etc. صح، ما تنساوش باللي هذا كامل راهو في ال disque نتاعنا، OK. Maintenant هذا واش راح نشوفه انا، هذا la machine تاعي، OK، هذه la machine تاعي، والداخل هذا c'est disque dur، OK. تسمى واحد كي يدخل la racine automatiquement راهو في le disque dur نتاعي لهنا، OK. دروك نشوفوا طريقه، مثلا واحد جا دخل un flash disque، OK، دخل un flash disque لهنا، OK. هذا un flash disque دخل هنا، automatiquement هذا ال flash disque، هذا ال flash disque انا نشوفه داخل في la machine تاعي en tant que disque. هذا هنا c'est un disque USB، OK. Donc انا باش ناكسيدي لهاد le disque راهو formaté et tout. في ال Windows كاين عندكم la notion تاع lecteur، معناتها automatiquement ال système يافيكتي لها ال lecteur. بصح حنا flash disque نتاعنا يتمونطا، معناتها تكريا له une entrée لهنايا. OK، هاد l'entrée اللي تكريا له هنا، puisque هذا c'est un flash disque، تكريا له في ال répertoire RAM. Oups، شي طريقة باش نكتب. غادي تكريا له لهنا في ال répertoire /RAM/media/user/device name والاسم نتاع le device. واش معناتها هذه؟ معناتها انا كي ندخل لهنايا راني autrement dit. هذا واش معناتها؟ هذا يمثل هذا le disque. OK، هذا علاش هذا ولا خاطش يسموهم ال hot plug ولا les devices اللي تمونتاو automatiquement. بصح وكان تجيب نتايا فرضا disque وخدا اخر جديد، OK، تحطو لهنايا، هذا c'est bon، هذا راهو disque دخلته في la machine، صاي disque physique، حليت la machine ودخلتها الداخل، راح تفوت بعده مراحل باش هذا ال disque يولي utilisable. دوك نشوفوا كاش تعرف اسماء، كاش راح نروحوا لها غير بشوية بشويه. Alors supposons حنا درنا disque déjà مفورماطي واجد كدا، تما هذا باش ناكسيدي له واش لازم؟ لازم نكري له هنايا entrée نسميوها par exemple my disk. OK، لهنا، وهذا automatiquement راح يتمونطا لهنا. واش معناتها؟ معناتها واحد كي يدخل ال my disk راهو هنا، يدخل /RAM media. تما وكان فرضا دروك هذا ال disque ديمونتيناه، واش معناتها؟ نحينا هاد le lien. OK، هاد le lien نحيناه. Alors my disk واش يولي؟ يولي tout simplement un répertoire في هاد le disque initial نتاعنا. OK، هذا في le disque initial نتاعنا. Alors لهنايا شفنا دروك كاش système يتعامل مع les devices، عرفنا باللي device. تما دروك دير واحد وش يدير في راسه؟ Linux device معناتها répertoire، device معناتها un point de montage في ال système، بلا بها ما تقدرش تاكسيدي ليه، تعرف وين راهو بصح ما تعرفش تاكسيدي ليه. OK، alors دروك نشوفوا ال nomination تاع les disques. هاد les disques كي يجيو هنايا عندنا plusieurs types، قادر يكون SATA، قادر يكون SSD، قادر يكون NVMe، قادر يكون mémoire، قادر يكون flash disque. ال système وين يحطهم؟ قلنا هادو les disques ولا كاع les périphériques، ال système par défaut يحطهم هنايا /dev كاع les devices. راح نشوفوا دروك لهنايا الاسماوات اللي نقدروا نصيبوهم تاع les disques. OK، alors في هاد le cas راح نشوفوا الاسماوات اللي كاينين. Alors في une machine عندنا انواع كثيرة تاع les devices ولا تاع les disques، وهنا نشوفوا هذا اول disque واللي هو disque قديم قليل les machines اللي راه فيهم دركا، c'est des disques IDE. Alors هنايا واش يتسماو؟ يتسماو /dev/hd. OK، /dev/hd. هاد le hd، les deux premiers caractères نعرفوا بيهم ال type نتاع ال disque، type تاع disque. واش معناتها هنايا؟ c'est hd، ال A هو ال premier disque ولا ال premier contrôleur، ال B deuxième contrôleur، et ainsi de suite على حساب le nombre de contrôleurs اللي عندك. هذا كي يكون عندك type IDEO اللي حاليا ماهوش كاين. دروك في les disques اللي راهم كاينين دركا نلقوا بزاف les types. كاين type SATA، SAS، USB اللي نقدروا ندخلوا حنايا à travers، ولا SCSI. OK، هادو يسميهم SD. OK، SD تسمى كي نروح ندير /dev sd A ولا /dev sd B، هذا le premier، هذا le deuxième، و ainsi de suite. OK، كي يكون عندك ثاني في ال SD A و SD B قادر ما يكونش غير attaché، parce que هادو directement في la machine، قادر يكون بال réseau مثل iSCSI اللي شفناه déjà في la formation تاع OpenStack. iSCSI ثاني نشوفوه /sd. OK، virtual disk، quel que soit كي تكون في un environnement de virtualisation، هنا ال virtual disk de type virtio blk، virtual block، هذا نصيبوه ب /dev/vd ونزيدو نكملوا ال A الاول، ال B الزوج، ainsi de suite. OK، عاود نروحو نشوفوا حاجه واحده اخرى دروك، c'est virtual disk de type iSCSI، virtio iSCSI. ال virtio iSCSI يتمونطا ب sd، d'accord، ب sd. Les nouvelles technologies اللي راهم كاينين، وال SSD يدخل لهنا في ال SATA، وال nouvelles technologies اللي راهم كاينين، le NVMe، هنايا هذا عنده nomination جديده، حاجه واحده اخرى اللي هي NVMe، ومن بعد يبديو NVMe، ainsi de suite، ومن بعد يجيو les numéros. Les numéros يمثلوا les partitions. Alors هاد le fichier كيما راهو يمثل disque physique، les fichiers اللي فيهم des numéros يمثلوا les partitions. كي تكون عندك une carte SD، هذه généralement ماشي في les serveurs، beaucoup plus في les machines desktop ولا في les laptops، هادو كيش يسميهم ال système؟ MMC BLK 0، ainsi de suite. On peut partitionner un NVMe. OK. On peut partitionner un NVMe. Alors, راح نشوفوا des exemples. OK. نروحوا نشوفوا des exemples تاع des partitions في une machine نتاعنا اللي هي virtuelle. OK. Alors نجيو لهنايا راح نشوفوا les disques كاش نفيزواليزيهم. حنا شفنا باللي نديرو ls /dev sd étoile باش نشوف كاع اللي يكملوا ب sd، يبدو ب sd، وهنايا ما كانش. واش نفهم انا؟ نفهم باللي هاد la machine اللي راني فيها ما فيها حتى disque type SATA، USB، SSD، SCSI، ما كاش. نروح نشوفو type واحد اخر، hd étoile، معناتها هاد la machine ما فيها حتى disque IDEO. نشوفو type واحد اخر، NVMe، /dev/nvm étoile، ما فيهاش. واش بقى لنا؟ بقى لنا ال type التالي اللي هو VD، virtual. دوك نشوفو، وهنا شفنا باللي عندي un disque virtuel فيه deux partitions، un disque virtuel فيه deux partitions. تسمى درك واحد كي يدخل la machine ما يسقسيش واحد يقول له واش فيها la machine comme disque، هو il est censé يعرف هاد الصوالح وحده، d'accord. نتايا مجرد poser la question يعرف automatiquement واش. دوك نشوفوا، نديكم la machine physique. OK، la machine physique غادي نديرو فيها /dev sd étoile، فيها un SD. نزيدو VD étoile، ما فيهاش. MVM étoile، هذه فيها NVMe. OK، الاسم نتاعو NVMe 0. OK، ال disque تاعو NVMe 0، وهادو كامل des partitions، وهادو كامل des partitions. هذه la réponse العلال اللي قال لي est-ce que نقدروا ن partitionner ولا يت partitionna NVMe. Bien sûr، NVMe راه كاين فيه اللي فيه حتى 5 téra. كيفاش غادي ت utiliser باش ت gaspiller كاع 5 téra؟ Au moins تقسمها. OK، alors هنا شفنا واحد ثاني كاش يعرف يدير lsblk list block، وهنا تشوفوا واش عندكم. عندكم واحد de type ROM اللي هو CD-ROM، OK، وعندكم VDA، VDA، هذا VD، هذا VD. وكاين type واحد اخر اللي شفناه نتاع les partitions، من بعد نشوفوه، اللي هو /dev demo. هادو ثاني de type disque، بصح قلنا هذا c'est de type LVM، تسمى c'est un nouveau type de système de fichiers، c'est les fichiers ولا LVM. راك تشوفوا هنايا خرجهم اللي قال لك هاد les deux partitions LVM راهم مكريين في هاد disque، باش تعرف حتى la partition physique اللي راه فيها هاد LVM تقدر تعرفها à travers lsblk. واش راح نديرو دروك؟ راح نديرو démonstration نتاع نزيدو SCSI لهاد la machine. راك تشوف شحال راه فيها، lsblk، ونديرو démonstration على كاع les types des disques اللي نقدروا نشوفوهم. هذا l'avantage تاع la virtualisation. واش رايح ندير؟ نحبس la machine puisque باش نزيد لها l'ajout تاع les disques. OK، ونولي هنا la machine ون partager معاكم. راهي حابسه هنايا. واش نزيدو؟ ها هو déjà عندي deux disques، عندي le virtio de type virtuel، وعندي راح نزيدو les types اللي قلنا عليهم. Ajout matériel disque، نعطيوه غير 1 ميغا، 1 giga plutôt. و le type هنايا واش هو؟ نديرو SATA. OK، شفاو على الاول SATA، terminé، ها هو SATA disque 1. نزيدو واحد اخر de 1 de type SCSI deuxième. OK، ها هو SCSI. نزيد الثالث باش نشوفوا كاع les possibilités اللي كاينين عندنا. USB، USB disque. نزيد الرابع التالي باش نشوفوا كاع les possibilités اللي كاينين، كاش غادي يشوفهم ال système. Virtio، type virtio، مع انه هذا c'est du SATA virtuel، virtio disque هو الزاوج، هذا du SCSI virtuel وهذا du USB virtuel، mais c'est une émulation comme si. ن démarrer و la machine تاعنا. OK، هاي démarrer، نوليو ن accéder و لها ب la ligne de commande. Démo، وهنا ولينا puisque راهو دايره، ماشي راه دايرة type virtuel، راهو de type émulation SATA، راه شايفه émulation، ما راهش شايفه virtuel. هذا ما كان كيما حنا دروك دوك نشوفوا lsblk، هادو كاع اللي درناهم virtuel، ما عنديش انا هاد les disques. دوك نشوفوا lsblk، تشوفوا اس دي ا، اس دي ا بي، اس دي اس سي، في دي ا، في دي ا بي. OK، تسمى هذا c'est le SATA اللي درناه الاول، هذا c'est du SCSI، وهذا c'est USB، وهذا virtuel. اللي شفناه. OK، دروك هادو comme si شريت des disques جدد. OK، comme si شرينا des disques جدد، واش لازم؟ لازم نبريباريهم. تما انا كي نشوف هذا نعرف بلي هذا راهو utilisé. علاش؟ خاطرش VDA هذا راهو monté في /boot. تقول لك باش تدخل ال partition هذه لازم تروح لهذا الريبرتوار، باش تروح لهاد la partition اللي هي LVM لازم تروح لهذا الريبرتوار، وهذه راهي de type swap. تما انا واحد وكان يدير slash هكا يشوف boot، كي يشوف هكا la partition يقول هذا c'est un répertoire جاي في la machine تاعك. بصح هذه هكذا تمد لك vraiment l'arborescence نتاعك كاش راهي مخدوم. دروك شفنا les disques كاش نلوكاليزيهم، كاش نعرفوا اسماواتهم، tout dépend de technologie derrière اللي راهي فيه. رايحين نشوفوا دروك واحد كاش يستعملهم. هذا لحد الان هادو ماهوش مستعملين. شوفوا هادو لحد الان ماهوش مستعملين. ولاكم باغي تزيدوا تشوفوا حاجة واحدة اخرى، تشوفوا هنايا mineur، majeur، mineur، هادو c'est des codes pour chaque technologie. كيما par exemple 8 هنايا رانا de type SD، هادو معناتها de même type. هنايا 252 رانا de type virtuel، هاو كاع، وهنايا le numéro تاعو راه محطوط. ما راحش ندخلوا في الديتاي تاع هاد les deux numéros، ما يهموناش. حنا اللي يهمنا beaucoup plus دروك واحد كاش utiliser هاد les partitions lsblk. OK، نعاود. Alors باغي نروح انا par exemple باغي ن utiliser هذه ماهيش حتى الان ما اوتيليزيناهاش، لازم نفورماتيوها كما نقولوا بالدارجة تاعنا، لازم نفورماتيوها ولا لازم نكريو فيها système de fichiers. معناتها une partition ولا un disque ما مستحيل يستعمل وكان ما نهيئوش ب un file system. OK، file system عندكم زوج تاع الطرق ولا زوج. واحد قادر يروح ب l'interface graphique ويبارتيسيوني عادي كيما داك، بصح راح نتعلموا la ligne de commande، puisque الناس اللي اكسيديو les serveurs généralement اكسيدي لهم en SSH الاولى وما كاش الجرافيك، تما لازم يتعلم la ligne de commande. Alors لهنايا واش رايح نديرو؟ رايحين نوتيليزيو un utilitaire. كاين زوج تاع les utilitaires، كاين واحد de type fdisk، la commande fdisk، وكاين gdisk. Alors هنا la différence بيناتهم واش هي؟ كنديرو gdisk هنا باش تعطي، لاخاطش هي vraiment تعطينا une vue، تقول لك باللي la table de partition تاعه اللي راح يوتيليزيها est-ce que de type GPT ولا MBR. ما يهمناش هادو زوج حنا، يا MBR يا GPT، d'accord. Alors la différence بيناتهم، خليونا نقولوا la première différence كبيرة بيناتهم هي la sécurité. La table de partition، d'accord، la table de partition نتاع ال MBR جاية في les premiers secteurs نتاع ال disque، وكان يروح هذاك le premier secteur، les premiers secteurs يروحوا les 512 secteurs ولا كيلو الاولى يروحوا، disque يولي impossible تقرا. ثم لازم تعاود تكريه، les données تاعك راحوا يروحوا، puisque هذيك la table de partition فيها كاع l'indexation تاع les données اللي راهم physiquement في ال disque. Par contre هذا GPT عنده avantage، c'est que يحط une partie في البديه و partie في التالي. شو معناتها؟ Mirroring نتاع la table de partition، كان تروح الاولى الزوجه، c'est-à-dire واحد غلط وسوبريما الاول، بصح يغلط ويسوبريمي الزوج، سيد ماشي غلط، سيد راه معمد هنايا. هذا c'est-à-dire vraiment la différence الكبيرة en termes de sécurité. Différence الزوجة هي en termes de taille. Alors la taille، ال MBR يقدر يادريسي ال maximum un disque نتاع 2 téra، تقدر كان تجيب un disque فيه 4 téra وتمانيبيليه بال MBR يشوفه غير 2 téra. ثم واش لازم دير؟ لازم تبارتيسيوني. مازال ما نوصلش هذه الحكايه، رانا نحكيو دركا beaucoup plus على les types تاع les disques. كان نديرو fdisk، fdisk يدخلك MBR direct، OK، يدخلك MBR direct. تسمى de préférence واحد واش utiliser، surtout مع les tailles اللي راهم كاينين، utiliser dès le départ gdisk. لاخاطش علاش gdisk؟ تمانيبيلي ال MBR وتمانيبيلي le GPT. Alors لهنايا كي درنا حنا /dev/sda، OK، يقول لك باللي هذا ما فيه aucune table de partition، OK. وكان نروحو نديرو تاعنا vda اللي راهو كاين déjà. Alors شوفوا واش قال لكم déjà: found invalid GPT. معناتها باللي هذا تخدم بال MBR comme si توجد ب fdisk. وكان تروح تحوس تحوله لل GPT، les données تاعك كاع يروحوا. Mais كاين، راهو كاين واحد les travaux اللي باش يحولوا des partitions MBR ل GPT، بصح مازال ماهوش fiable à 100%، c'est-à-dire مازال الناس ماهوش متاكدين منهم à 100%. خليونا من باب الوقايه، واحد اللي عنده MBR يكمل utiliser MBR، ما يروحش يكونفيرتيه GPT. و de préférence اللي كان عندك le choix، كي تبدي بدي ب GPT directement، تما 2 téra، alors que GPT يروح لك وين ما حبيت. كي نقولوا وين ما حبيت، par rapport la taille كبيره، il y a toujours une limitation، OK. هنايا ما نديرش هاك. Alors وصلنا دروك، عرفنا واش هما les disques، كاش نلوكاليزيوهم، كاش نعرفوا la table de partition تاعهم. Alors la table de partition لاش تصلح؟ OK، قلنا la table de partition عندنا deux types، عندنا soit type MBR، soit de type، OK، de type هنايا c'est MBR وهنا c'est GPT. قلنا ال différence الاولى اللي بيناتهم، OK، c'est que هذاك عنده la table de partition جاية لهنا، OK، في les premiers octets. هذه هنايا c'est OK. Par contre تسمى وكان هذا دروك يتمحى، هذا وكان يتمحى راح تروح le contenu تاع ال disque. Donc il faut faire attention في ال manipulation تاع les هذا. هنايا la taille نتاعو 512 kilo، les 512 kilo octets نتاع الاولى، هنا نصيبو فيهم la table de partition. بصح كي نكونو dans un disque GPT، هاد الحكاية هادي dupliquée، كاينه هنا وكاينه هنايا. هنايا c'est table، OK، وهنايا الزوجة table. ونقدروا نقولوا هنايا c'est du mirroring، OK، c'est du mirroring. La table de partition en fin de compte شي الخدمة نتاعها منا نبوانتيو vers l'information وين راهي مستوكيا l'information physiquement. هنايا بها نقراو ال fichier جاي هنا، fichier جاي هنا، و ainsi de suite. Alors هادي comme si راه عندكم دليل اللي به تعرف les données وين راهم مستوكين في ال système de fichiers. Alors هذه ال disque complet. صح les disques كيما نوليو في le cas تاع une partition, un disque. جبت un disque, هاد le disque فيه 4 téra. بال MBR مستحيل نوتيليزيها كيما راه، نقدرش نادريسي ال 4. واش ندير؟ Je vais partitionner le disque. وهنا على حساب تما le but تاع partitionner الاول, c'est pour surmonter les problèmes تاع هذا. Par exemple فيه 100 جيجا، هذا اللي هنا فيه 1 téra, OK. وهذا دركا بقات لنا هنايا كيما نقولوا 900 جيجا. خلينا نحكيو غير après هذه vrai, OK. هذا le type de partition, c'est-à-dire انا كي نجي دروكا نحكي على le disque، اذا كان هذا هو /dev/sda، هذه هنايا ça va être /dev/sda1، هذه هي ال partition الاولى، وهذه ال partition الزوجة /sda2, d'accord. وعندي possibilité باش ندير SDA حاجه واحده اخرى puisque عندي ال vrai لهنايا, OK. عندي ال vrai لهنايا، تما la possibilité هنايا بهاد les numéros نقدر نحسب le nombre de partitions اللي كاينين في un disque, OK. Alors وهنا ندخل ال système de fichiers اللي راني حاب. هذا من باب الاستعمال نتاع les partitions و les disques. Alors دوكا علاش نبارتيسيونيو؟ Alors هنايا كاين plusieurs raisons. شفنا la première raison, c'est la taille, OK. Deuxième دروك هنايا pour par exemple نحكموا les utilisateurs, les applications، نعطيهم une taille spécifique ل chaque utilisateur و chaque application باش من بعد نولي لهم كاش primaire, secondaire, c'est primaire و logique, OK. دوك نرجعوا لها هذيك علي. Alors مازال ما وصلناش partition علي، انا عاد في les concepts. الحاجه الزوجه اللي نقدروا نديروها باش نقدروا نانستاليو في ال même disque plusieurs systèmes، هذه pour assurer ال multi booting plutôt، ولا يمكن واحد يثبت Windows، يثبت Linux، يثبت حاجه اخرى، ولا installer plusieurs systèmes, soit pour les tests، ولا قادر تاني يقول voilà ال système عنده des fichiers باينين و le reste هو soit des logs, soit des données utilisateur، لازم نقسمهم باش نحط كل حاجه وحدها, OK. Généralement تاني نبارتيسيونيو باش نديرو la mémoire virtuelle تماك swap, OK. Généralement بارتيسيونيو باش نابليكيو des règles de sécurité على هذيك la partition. معناتها par exemple انا /home، قال انايا في /home اللي هي موجه les utilisateurs simples، نمنع كاع les utilisateurs باش يحطوا سكريبت يكزيكوتيوه مثلا, OK. ما نقدرش نديرها وكان يكون ال home ماهوش في partition واحده، c'est-à-dire داخل في la racine. هنا لا درتها حاجه ما تزيدش تاكزيكوتا. ثم هذا ثاني شيء واحد اخر نقدروا نديروه ب les partitions. Alors هادو عطينا grosso modo les cas possibles، كاين plusieurs على حساب les scénarios. دركا نروحو le partitionnement. دروك كي نحبو نبارتيسيونيو. قلنا نوتيليزيو soit les MBR partition ولا GPT. ال MBR partition عندها problème de limitation، انه بال MBR c'est relatif لل BIOS. اذا كان عندك un BIOS ماشي UEFI، le BIOS يسيبورتي jusqu'à 4 partitions primaires، d'accord؟ Jusqu'à 4 partitions primaires، le reste يولي كامل logique، OK؟ ب l'arrivée تاع GPT هاد الحكايه راح تروح صافي، ماناش نحكيو عليها كاع، puisque le nombre de partitions primaires 128. باش دير نتايا توصل تكونسومي 128، vraiment راك حاب تزكر في ال système هذا، ماك مستحيل توصل له. باش دير تاب 128، اسماواتهم يتلفوا لك. Alors لهنايا ال quatre partitions عالي، c'est un truc relatif لل BIOS، OK؟ Relatif ال firmware système اللي هو type le ال ROM نتاعك، la ROM واش راه جاي فيها comme micro système، اللي هو soit BIOS soit UEFI، d'accord؟ UEFI يسيبورتي normal حتى 128 giga de، ونقدروا نوتيليزيو فيه GPT، OK؟ Alors لهنايا كي ما اوتيليزيش MBR، نوتيليزيو GPT، عندنا قلنا jusqu'à 128. هنا عندنا limitation في ال quatre، ومن ال quatre نبديو نحكيو على logique، وال logique تجي في ال étendue، c'est-à-dire ما نقدروش نكريو partition logique فما تكونش عندنا extended partition ولا une partition étendue. وفي هذه الحاله لازم الحاجه الاولى اللي نديروها نكريو la partition étendue، من بعد نعمروها ب les partitions تاعنا اللي هما partitions logiques. نرجعوا لهنا باش نشوفوا نشيماتيزيو dans une partition. تسمى دروك هنا وكان نجي شفيتو بلي عندنا ال vrai هنايا 100، supposons هذه partition primaire ولا principale، هذه ما وزدت انايا هنايا deux d'autres partitions، OK؟ هذه هنا de type، هنايا درت فيها 100 جيجا ودرتها type primaire، وهذه زدتها 100 جيجا و type primaire. تما كونسوميت شحال؟ ربعة تاع les partitions. شحال راه باقي لي دركا لهنايا؟ راهو قاعد لي 700 جيجا. للاسف هاد 700 جيجا راح تروح، ما عمرك لا غادي تقدر تيوتيليزيها. علاش؟ لاخاطش راك بال MBR، وال MBR اكسبتي غير ربعه تاع les partitions primaires وفيهم la partition étendue. تما la partition étendue اصلا ال système يشوفها partition primaire. تما الغلطه اللي دارها هاد l'admin système انه هاد التاليه normalement ما كانش يديرها primaire. هاد التاليه واش لازم يديرها؟ سيناريو زاوج دركا، هادي ما كانش وهادي كامل تولي étendue، OK؟ هادي تولي type étendue فيها 700 méga. هادي لهنايا راهي de type extended. Extended partition. الداخل في ال extended partition هادي دركا نقدروا. نقدروا نكريو فيها des partitions logiques. هاد la partition هنايا ainsi de suite، ونقعد نكري في les partitions logiques نتاعي اللي يوليو هادي par exemple عطيتها 100 جيجا، وهادي c'est logique، هادي 300 جيجا، وهنا هادي logique. Alors نزيدو نسميو دروك les partitions تاعنا. هادي وشا ولات؟ هادي تولي لي لهنايا /dev/sda3، و la partition étendue يسميوها /dev/sda4. ومنا دركا نبديو les partitions logiques نتاوعنا. نجيو هنا، هادي c'est /dev/sda5، وال deuxième /dev/sda6. OK، donc هادو جدد، وكل ما نزيدو دروك يزيدو le numéro. Alors le primaire تبوتي وال logique ما تبوتيش، هذه حكاية واحدة اخرى، puisque نقدر ندير انا في ال logique ندير فيها système و logique باش تخليوها في ريسانكم. ال logique ما تجيش فيها table de partition، ça y est، une partition logique ما فيهاش une table de partition. Alors ما نقدروش نديرو mount l'étendue، ما نقدروش نديرو mount l'étendue parce que اصلا la taille تاعها ما تبانلكش باللي حاجة كبيرة. OK، alors لهنايا هذا un schéma اللي وصلنا ليه en utilisant les partitions. هاد le schéma اللي راهو عندنا، حنا عندنا SD راهي واجدة، نروحو دركا نديرو هاد les partitions. OK، alors كي شفيتو على les partitions تاعنا، OK، نديرو هادي مانيبيليوها ب fdisk ما يهمش، /dev sda. كي ندير p هنايا p، OK، يعطيك des informations على le disque نتاعك. C'est un disque فيه 1 جيجا، هاو شحال فيه la taille en bytes exactement، شحال فيه من secteur. هادي les secteurs اللي بيهم تقدر من بعد تكري les تبوانتي les partitions تاعك تحب. OK، هنايا c'est la taille تاع chaque secteur باش نخرجوا في هادي، c'est multiplication تاع هادي في هادي. Alors type تاعه DOS، OK، ماشي GPT، c'est de type DOS. دروك هنايا واحد اللي ما يعرفش يقدر يدير M، يشوف كاع واش يقدر يدير en utilisant هاد la. OK، بصح حنايا راكم تروماركيو لهنايا اذا اوتيليزينا G نقدروا نوتيليزيو GPT. Le secteur c'est نقدروا نقولوا عليه c'est l'unité d'allocation. OK، c'est l'unité d'allocation، تسمى كي شغل disque physiquement كاش مقسم، يتقسم ب secteur. تسمى انا وكان نبغي نمد لك 1 ميغا عطيتك deux secteurs. OK، عطيتك deux secteurs، بصح ما نقدرش نعطيك secteur ونص ولا deux secteurs ونص، بصح ماشي ال secteur تاع غزوات، ال secteur تاع ال disque. Alors لهنايا c'est l'unité d'allocation physique اللي عندنا في ال disque نتاعنا. نقدروا مانيبيليو les partitions GPT en utilisant fdisk، بصح مازال راهي en test. OK، ماهوش vraiment à ma connaissance jusqu'à présent راهي en test، c'est-à-dire faut pas prendre le risque بها، de préférence واحد يمانيبيلي بها type DOS. OK، حنا نديرو new. كي ديرو new automatiquement واش يجيب لكم؟ zero primary، zero extended، 4 free. 4 3. وش معناتها؟ معناتها لازم انت بين هادو توصل ربعه، بين هادو توصل ربعه، معناتها extended راها محسوبة comme si primaire. وما جبناش هنا logique puisque اصلا ما عندناش étendue. OK، نديرو par défaut principal، ندو الاولى هنا قادر هذا الان هو اللي من بعد يجي /dev/sda1. هنا هذه خليوها par défaut، هنا ما تمعلموش فيها بزاف. هنا كي تجو تمدوا la taille plus، ما نقدرش ندير clear، ما نقدرش ندير clear هنايا الله غالب. OK، غادي نبديها من الفوق وصاي، هذا حد clear تاعها. OK، Alors, ça c'est l'utilisation de نعاودو نديروها من الفوق دا new، راح نديرو partition primaire. OK، الاولى هنا كي تجيو تعطيو soit تمدو le numéro de secteur، هذه واعرة، soit تمدو la taille en kilo، méga، giga، téra و péta، ça dépend. كان تروحوا les systèmes شوية قدام عند هذه حبسوا هذو كاع ما تشوفوهمش، الله اعلم من وجاي واش غادي نشوفوا مورا البي. Alors هنايا راح نديرو فيها 100 méga. OK، وعطاها لك de type Linux، تدري واحد وكان يعاود يدير p automatiquement راح يقول لك باللي هذه تكريات de type Linux، ال ID تاعها هاي la taille تاعها، هاي ال secteur من بدا ما بداش من ال zéro. علاش؟ Puisque كاين des secteurs réservés ما عندهاش le droit يتوشي فيه. OK، c'est des secteurs réservés ما عندهش باش يتوشي فيها. وهذا ال secteur وين كملت هاد la partition. دروك واحد كاش يعرف est-ce que باقي له البلاص في ال disque ولا ما باقي لهش، يكومباري هذا بهذا. هنا شحال عندنا زوج 2 millions secteurs à peu près، رانا مكونسومين 200,000، معناتها ال disque نتاعي مازال باقي فيه. ندير new، هنا راكم تروماركيو يقول لكم toujours ال un primary zéro extended، هنا نقدروا نديرو extended. OK، وال extended درتها في ال deux، généralement ال extended نديروها في ال quatre de préférence، تكون في التالي غير باش تكاردي نتايا. هذه la taille، وهنايا نعطيها في 500 méga. OK، كي ندير هكذا p عندك la taille SD، ويقول لك هذه de type extended. دوكا واش راح نديرو؟ اذا رحنا درنا p من جديد new، دروك دخلت في اللعب حاجة واحدة اخرى، déjà extended راحت، هذه كلمة extended صاي مش يعطيها لي. وهنا راه يقول لك بلي عندك وحده primary، وحده secondary، وعندك deux free. OK، هذه راح نديروها principale logique. OK، وال logique si vous remarquez mais راهي تبدي منا من عند هذه، وانتم ما بداتش منا، بدات من لهنا ولا جات في التالي وبدات، puisque منا شحال راه كاين هنا 1 مليون 200، حنا عندنا 2 millions secteurs، ce qui fait مازال باقي زيادة من بعد. واش ندير هنايا؟ معليش هنايا نديرها هاي taille de type. كي ندير près هي 5 فيها. Alors هادي بصح هادي وين راهي داخله؟ راهي داخله في هاد la plage، خاطش logique لازم تعرف باللي من 5 الفوق c'est logique، automatiquement راني داخل في هاد la plage منا لهنايا. مستحيل رايح نشوف logique عندها par exemple 1 مليون 300، مستحيل. تما دركا كي نجي لهنا دركا من جديد ونحاول ندير P new، alors déjà هو واش قال لك هنايا؟ numbered from 5. بدير حسابك هذه هي ال logique، باش من بعد منا ما تعرف وين راهي ال logique. باش تعرفها تعرف من 5 الفوق logique، ما يتخالفوش فيها زوج. حنا نديروها partition principale. شو واش عطاها؟ 2 automatiquement عندك هي 2. Alors واش رايح ندير؟ رايح نديرها في ال secteur هاي ونت بدات من 48. مين بدات؟ بدات وين كملت ال extended، وين كملت ال extended بدات ال partition الجايه. نديرها entrée وال default وين توصل؟ توصل حتى la fin. ها واش رايح ندير؟ ندير entrée. تسمى واش دركا consommيت كاع le reste نتاع ال partition principale. شوف تسمى درك هادي c'est une partition principale، وين تكمل؟ تكمل في 2 مليون اللي هي la fin نتاع les secteurs. دوك كان ندير new، OK، يقول لك باللي عندك partition logique وعندك كندير P no free sector، no free sector. علاش درك واش واحد كاش يعرفها؟ هذه يعرفها من هاد les numéros اللي راهم هنايا. عرفنا باللي هذه هي الزوجه، بدات مورا هذه، هي l'enchaînement. شوف كيش داير، هذه الاولى هذه الزوجه، لاخاطش هذا هو la suite تاع هذه، بعد هذه الثالثه، هذه la suite تاعها، وهذه ال secteur التالي. ال secteur التالي نقارنوه ب le nombre de secteurs، رانا consommينا كلشي. OK، alors je sauvegarde ونخرج. كيش نشوفوا دوكا كي ندير lsblk الحكاية تبدلت. هذا راه عندنا في des partitions. شوفوا ال partition étendue شحال la taille تاعها؟ 1 كيلو. هذه غير باش ن répondi على اللي قال لي est-ce que نقدروا ن formatيو la partition extended. بهذه ça y est bloquاوك، ما تقدر دير والو. كاش partition فيها 1 كيلو؟ تما les partitions اللي يقدروا ندخلوا فيهم système de fichiers كاين هذه، كاين هذه، كاين هذه، و ça y est تفاهمنا، عرفنا باللي هذه primaire، هذه primaire، وهذه logique. OK، est-ce que vous avez des questions jusqu'à présent؟ شكون اللي ما فهمش حاجة حتى لوين رانا واصلين درك؟ Tout est bon؟ نزيدو ن avanceيو. Très bien. راح نشوفوا درك بال Gdisk. ما تنساوش باللي مازال رانا مقلشين، مازال باقي لنا deux autres partitions اللي نقدر ن utiliserهم. OK، واش ندير؟ ندير /gdisk/dev/ ن utiliser VDB par exemple. OK، alors هنايا new create new GPT entrée، c'est bon. حنا وكان نديرو P غير كيما الاخر فيه 1 جيجا، وهنايا des informations على l'alignement تاع les secteurs. ما عندي aucune partition لهنايا. Secteur free، هادو هما le nombre de secteurs. ولاكم remarquين ماشي le même numéro، puisque هذا يدي بزاف البلاص pour la table de partition. نديرو new، شتو من 128 ما كان لا primaire لا logique لا extended، خاطر déjà عندك 128. ما واش راك بدير بكاع ب 128؟ Alors لهنايا la première، premier secteur par défaut ديروها 100 méga. OK، de type هنا تحب تخير، قال لك par défaut file system و Linux. كنديرو P. يدخل لك directement file system. OK، كان ندير new و ainsi de suite. Alors first sector ندير له 100 وقت اخرى، type Linux، كي ندير P وراهو ماشي هكذا. كي نكمل S table de partition، كنعاودوا لها هاك، هنا تقول لك بلي GPT présent، GPT présent. نعاودو lsblk، هنايا عندنا تعرفوا باللي دروك واحد يقول لي وكان نشوف كيما راهم كيما هكذا، كيش نعرف وين راهو اللي راهم formatés وين راهو اللي ماهمش formatés ب la ligne de commande؟ باهي نعرف انا دروك راني شفت كاين هنايا بزاف les partitions، واحدة، زوج، ثلاثة، فهمنا هذه extended، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. هذه partitions دروك كاش نعرف وين راهي اللي déjà فيها système de fichiers واللي ما فيهاش؟ Alors هنايا عندكم autre utilitaire هو BK blk ID، وهنا في blk ID، OK، تشوفوا est-ce que فيه système de fichiers ولا ما فيش. OK، لا كان عندها UID، OK، معناتها راهو مpartitionné. OK، UID ماشي part UID، UID، d'accord، باش ما تخلطوش مع هادي. Alors ال UID تاعو معناتها باللي فيه système de fichiers، وفي التالي type ثاني تعرف بها لو تسمى واحد قادر يدير هكذا، يدير grep type، يخرجوا لك غير les partitions اللي راهم فيهم système de fichiers. Alors ونعاود ندير lsblk، يخرجوا لي بزاف les partitions، نعرف باللي هذه مازال ما تpartitionnاتش، هذه ما كانش هنا، هذه ما كانش، هذه ما كانش، هذه ما كانش، هذه ما كانش، هذه ما كانش. تسمى دركا لازم نشوف وين راهم اللي لازم نحط فيهم système de fichiers. Alors هذه la notion de système de fichiers، partition، OK، وين راه اللي partitionné، وين راه اللي ماهيش partitionné، ainsi de suite. Alors المعنى نتاعها lsblk liste bloc، واحد اللي باغي يتفكرها، والزوجه blk ID. صاي الاولى liste les devices اللي كاينين ب les partitions تاعهم كل شيء، ls liste block، c'est l'abréviation تاع ls block، وال blk ID c'est block ID. واحد هكذا normalement عمره ولا ينساهم. في راسك لازم block، في راسك دير في bloc block راس block. Alors block واش نديرو؟ ls معناتها lister les blocs اللي عندنا، ونكملوها ب ID معناتها نشوفوا وين راهم les partitions اللي راهم فيهم système de fichiers و les partitions اللي ما فيهمش. واش معناتها فيها système de fichiers؟ معناتها نقدروا نستعملوها ونكريو فيها des fichiers. ما فيهاش معناتها les tout type bloc واجده باش تخدم بها. OK، alors باش نشوفوا déjà ثاني اللي حاب يعرف بطريقه اخرى، كاين disk free -h ثاني تعطيك هنايا les systèmes de fichiers. Alors حنا اللي يهمنا généralement هما اللي يبديو ب /dev ولا ب UID. OK، هادو هما les deux partitions اللي راهم عندي فيهم système de fichiers. هادي montée في ال boot. وهذه مونتيا. Alors هادو اللي فيهم système de fichiers quantifiable. Quantifiable واش معناتها؟ معناتها utilisable direct، لاخاطش هادي free moins h تمدنا la taille تاع la mémoire، وال swap راهو عندنا في 1 giga، OK؟ وال swap راهو في partition وحدها، swap راهو partition وحدها. وكان دير LVS راح نشوفوا باللي عندنا partition swap فيها 1 جيجا، وهي وينات plutôt هاي هنا. بصح حنايا deux partitions LVM و partition standard، هادو واش راهو عندنا actuellement في la machine تاعنا. donc نروحو لشيء ثاني اللي هو كاش واحد يكري un système de fichiers. Ça y est تفهمنا؟ كاين حاجة واحدة اخرى لازم des fois انا اللي insister عليها بزاف، c'est que هادي نتاع lsblk des fois تعطيك، هادي تعطيك واش راهو كاين actuellement physiquement، صح؟ En mémoire لازم نشوفو /proc/partition، OK؟ Des fois هذه تمد لك حاجة وهذه تمد لك حاجة واحدة اخرى، معناتها ال système مازال ما عرفش باللي درت un changement في ال schéma de partitionnement تاع ال disque. باش forcer يعاود يقرا، دير partprobe /dev VDAB par exemple، ولا la partition اللي راك حاب تشوفها، من بعد دير cat /proc partition. تسمى انت ما لازمش تروح باش partitionner ولا تكري système de fichiers قبل لا تكون الاسم نتاعها هنا. كان ما يكونش الاسم نتاعها هنا غير نسى، OK؟ ما هذه باش واحد يتاكد باللي ال système en mémoire راهو على بالو باللي ال changements اللي درتهم في ال disque عنده عليهم فكره، OK؟ هذه deuxième des choses. Alors نرجعوا دركا la notion de système de fichiers. La notion de système de fichiers, alors de type bloc, le device نتاعك ماهوش préparé pour accueillir des données، معناتها ماهوش مهيأ باش تحط فيه معلومات، لازم تستركتوريه باش يقبل تدخل فيه معلومات ولا تحط فيه des données. Alors l'opération هذه اللي نهيئوا فيها une partition de type bloc باش تحطوا فيها des données يسميوها formatage، يسميوها création de système de fichiers، كاين file system creation. Alors هذه تندار ب une commande اللي يسموها mkfs، make file system. Make file system، كاين make file system tout court، ولا تقدر دير make file system point و le type de système de fichiers اللي عندك. Alors كي نجيو لهنايا دركا، واحد باش يحب دركا يخدم make file system، soit دير make file system ودير moins t وتعطيه le type de système de fichiers اللي راك حاب تحطو، OK؟ ولا directement دير mkfs point وتحط نفسهم تاني يعطيهم لك. Alors نروحو دروكا نشوفو حاجة واحدة اخرى في le choix نتاع ال système de fichiers. واحد كاش يخير système de fichiers نتاعو، هنا كاين plusieurs critères، وهاد les critères غادي تشوفوهم par expérience، OK؟ راح تشوفوهم هاد les critères par expérience، تما واحد ما يتقلقش انه يعرف كل شيء عليهم، خاطش قادر كاين واحد les notions غير نهضر لكم عليهم هنايا غير نودركم اكثر. Alors لا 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 لا، هذيك غير باش نحدو مثلا واش نحطو فيه ال swap، de préférence يكون sur un système de fichiers, un disque rapide، OK؟ Un disque rapide. وين نحطو la racine تاني تكون كاين بزاف les critères. OK، SSD ما تحطش فيه ext4، علاش؟ لا لا راك غالطة، لا لا pas recommandé. La recommandation c'est XFS. نادر هذا اللي دار لك recommandation مانيش عارف. انا على حساب تجربه صغيرة اللي عندي و l'entourage نتاعي ونخدم بزاف في stockage، ماشي غير هادي، c'est-à-dire je travaille بزاف في stockage XFS. Alors الحاجة اللي قال عليها اكرم، ال remarque اللي حطيناها في كي شفنا LVM، قلنا واحد اللي حاب يدير réduction في LVM partition يقدر يزيد فيها comme يقدر ينقص فيها، ما لازمش يحط فيها XFS. OK، ما لازمش يحط فيها XFS parce que كاين حاجة يسموها shrink اللي مازال فيها problème في ال XFS. ما راحش نروحوا ندخلوا détails بزاف. ديروا في بالكم اذا كنت تخدم بال LVM وحاب دير partition اللي c'est rare وين نقصوها parce que ماهيش كاينه اصلا بزاف. ناس demander stockage باش تقول لك واحد يعيط لك يقول لك نقص لي من stockage تاعي، ما كاش منها. Alors واش دير؟ De préférence utiliser XT4. Alors XT4, XT2, XT3, c'est les versions en termes de journalisation. من 3 بالذات يديروا journalisation. OK، شنو معناتها؟ معناتها ال système قبل لا يكتب في ال disque يكتب en tampon des opérations اللي راهم يصراو ومن بعد يحطهم في ال disque. ولا كاين FAT، VFAT، les trucs اللي تعرفوهم انتم déjà. دروك كاين حاجة اخرى في le choix تاع le système de fichiers، هو la taille نتاع la partition. OK، اذا كانت عندك partition كبيرة بزاف la taille ما تقدرش تروح دير لها ext4. OK، عندك par exemple partition فيها 20، ماشي 20 téra، parce que هو يحبس في 16 téra normalement، ext4 يحبس في 16 téra normalement. عندك كاين partition فيها 20 téra، ما تقدرش تخدم ext4، تما لازم يا دير لها partition تقسمها على زوج يا تخدم XFS والفوق. D'accord، XFS يقدر يكري une partition اللي توصل ل 16 millions de téra. OK، تبالكم حاجة كبيره، mais le monde stockage دروك راهو فيه الهبال في les unités. Mais غير باش نقربها لكم خلي لكم l'unité اللي تعرفوها téra، c'est 16 millions ولا مليار، 16 millions ولا 16 milliards de téra. حنا on s'en fout de هاد le détail. تسمى واش لازم يدير MKFS XFS /dev SDA A، وهنايا par exemple ديروها في ال un، c'est bon. وكندير lsblk id. OK، وغادي ندير grep /dev/sda1. شو ها هو هنا type XFS، وها ال UID تاع هذا ال UID unique. OK، هذا ال UID unique. Alors واش معناتها هذا ال UID؟ هذا c'est l'identificateur نتاع la partition اللي مستحيل يتبدل غير بطريقة واحده، انك تعاود تفورماتيها من جديد. وهذا احسن طريقه تستعمل بها les disques، تمونتي بها les disques. غادي نشوفوا في schéma كاش واحد يعرف utilise plutôt كاش نشوفوا le problème تاع هاد les. الاسماوات. OK، عندنا ال machine. OK، غادي نديرها لكم ب flash disque تجيكم سهلة parce que حاجة اللي تعرفوها. Alors درنا le premier flash disque، هذاك فيها disque. OK، عندنا un disque. هاد le disque نتاعنا c'est un disque SD de type SATA SSD. OK، alors انا رايحين نديرو رايحين نجيبو des flash disques ونحطوهم. OK، ونبرونشيو des flash disques. Alors هذا c'est le premier flash disque. OK، يسموه flash disque 1. OK، alors من بعد هذا درك يدخل لهنايا اسمه واش يكون؟ قلنا c'est de type USB. هذا نعاود نحطها لكم هنايا. هذا type USB. كي ال système يحطه يريكونيه واش يحطه؟ يحطه /dev/sdb. OK، و automatiquement في غير partition وحده يكون فيه SDB. /dev/sdb 1. صحيح، نروحو نجيبو un deuxième flash disque. هذا c'est le deuxième. OK، هذا ال premier. طيب هذا واش يحطه ال système؟ تنساوش بلي هنايا راهو USB. OK، هذا ال système رايح هنايا يدخلو parce que راهو formaté tout، ما غاديش نهضرو عليه. SDC 1. OK، دوك نجيبو un autre disque وكان نحيوهم les deux. صاي هذا ال un نحيتو، c'est bon. نحيتو هذا يتنحى، autrement dit هذه تليبيرا. صاي كي نحي هذا معناتها هذه تروح وهذا يروح. عاود شفاو باللي le un اللي كان نسموه un كان في ال SDB. دروك عاود ديكونيكتينا هذا وكونيكتيناه من جديد. كي ديكونيكتيوه معناتها ما راهش كاين في ال système. عاود كونيكتيوه من جديد، واش يعطيه ال système؟ /dev/sdb1. صحيح. Le problème اللي راهو عندك هنا انك في واحد les scripts ولا كنت تتعامل ب SDB 1 على انه هو disque 1. صحيح، كنت تتعامل على انه هو هذا. لكن كي نوتيليزيو ال UUID هاد ال UUID jamais تشونجا، تنحيه وتعاود ترجعو ال UUID يقعد كيما هو. صح l'emplacement تاعه في ال système وين كاين، c'est tout dépend على l'ordre et la disponibilité تاع les nœuds في slash dev، وهكذا يصرى لك des problèmes كي تكون تخدم. C'est bon. تسمى de préférence، من الاحسن واحد utiliser l'UID كي يجي يمونتي des systèmes de fichiers. Alors هذا يمونتي système de fichiers. نعاود نشيماتيزي لكم هذا autrement باش تفهموا واش صرا لنا قبيلات. انا هذا l'arborescence نتاعي راهي هكا، c'est bon. انا pour moi هذا كان disque 1 وهذا disque 2، d'accord. نولوا l'état initial، وعندك هنايا هذا de type USB، وهنايا كان /dev/sdb1، وهنايا هذا كان /dev/sdc1. OK، راهم montés بهذا الاسم. دروكا وكان واحد يمونتيهم بالاسم هذا، معناتها هذا راهو لهنا. هذا راهو monté هنا، OK، وهذا راهو monté لهنا. تما انا واحد في راسه راهو يقول كي ندخل /dev معناتها كي ندخل disque 1 معناتها رانا في ال SDB 1. وكان واحد دروك ينحيهم ويبدل l'ordre d'insertion، يولي بلا ما يفيق هذا monté هنا وهذا monté هنا. صح، وكان نستعملوا ال UID دير واش ما حبيت l'ordre واش ما حبيت، toujours كي نمونتيو كي تدخل تمونتي هنا، وهذا كي يدخل تمونتي هنا، خاص ال UID. OK، ال UID ولا شي صلاح. Alors دركا نروحو نشوفو حنايا كاش نوتيليزيو واحد كاش accéder un système de fichiers. Alors الحاجة الاولى حنا قلنا لازم نمونتيوه. باش نمونتيوه نكرييو le point de montage نتاعنا اللي نسميوه data par exemple 1. OK، من بعد واش ندير؟ mount. قلنا من الاحسن واحد يدير هذا يرفده هنا ويحطو /dev/. OK، هادي هي نفسها. دركو كان ندير df -u باش نشوف -h باش نشوف les systèmes de fichiers، راح تلقاو باللي هذا راهو monté في /data. وكان ندير lsblk رايح نشوف باللي هذا راهو monté وراهو utilisable في /data. وكان نروح ندير انايا هذا slash directement، راح نشوف اللي كاين /data. Alors /data انا هذا كي نشوفها انا عارفها automatiquement باللي ال contenu تاع /dev/sd. راح نكريو mkfs point vfat مثلا /dev vdb 1. OK، Alors هنايا دروك واش راح نديرو mkdir /dev plutôt data 2 ونديرو mount. الخطرة راح نستعملو الاسم نتاعه vdb 1 /data 2. Alors ندير مونتاج معناتها باش ن accéder في Linux، ديروا في بالكم باش ت accéder لاي partition مستحيل ت accéder لها وكان ما تدخلش un répertoire. تسمى هذاك الريبرتوار لازم يكون lié لهذيك la partition. كلمة mount /dev/b معناتها راهي دير هذا le chemin هنا. هذا هو معناتها mount. كي دير umount تنحي هذا، معناتها كي تدخل لل disque هنايا دير mount عاود يولي le lien. كي تدخل هنا راك هنا، دير umount تدخل لهنايا راك في ال disque هذا، هذا ال disque. OK، لا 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 علاقه، لا disque لا physique لا logique. هنايا كاع حنا نهضروا disque، هنا نهضروا système de fichiers. كملنا مع ال physique، ça y est. كي حطينا فوقها système de fichiers نهضروا arborescence. تما درك هاد l'arborescence اللي راها داخل هنا باش ن accéder لها لازم ندير لها lien في l'arborescence تاع ال système. وانا قررت باش l'arborescence نتاع SDAC 1 تكون في ال disque 2، معناتها كي ندخل /disque 2 راني داخل هنايا. كي نديرو umount معناتها les données نتاع SDAC 1 راهم هنايا وما راهمش accessibles. اي حاجة نكتبها درك في ال disque هنا راني نكتب هنا. كون نعاود ندير montage les données اللي كتبتهم هنا ما يولوش يبانوا، راهم toujours كاينين في ال disque بصح ماهمش accessibles. دوك نولي نشوف les données اللي كاينين في ال C 1. نعاود ندير plutôt نعاود نمحي هذا، نولي نصيب les données اللي راهم كاينين لهنا. OK، alors هذا juste pour différencier entre le montage وال démontage. OK، alors هنا شفنا data، شوف غادي نديرو touche /data وندير file نتاع VDB 1 باش نعرفوه بال détail. كي ندير /data 2 نعاودو نشوفو /data 2 واش راه فيه. علاش؟ لخاطرش tout simplement راه حنا دايرين المونتاج نتاع VDB في ال data 2. Supposons ça y est نحبس المونتاج هذاك /dev هنا، soit ديرو data 2 مباشرة ولا ال device نتاعك. وكان نعاود ندير ls /data 2. علاش؟ Puisque انا في الريبرتوار دروك تاع ال disque نتاعنا تاع ال système راح نديرو touche /data 2 file، وهنا نقولو تاع ال système تاع d'origine ls عاود من جديد data 2 ça y est. وكان نمونتيو من جديد /dev s VDB 2 في /data 2 VDB 1 هذاك مازال ما configuré. ونعاودو نديرو ls /data 2. شنو جابت لنا؟ جابت لنا file VDB 1. وهذا وين راه دروك؟ ماهوش accessible ça y est. وين تهاوش بانت، لاخاطش هذا راهو في ال disque، هذا عمرك لا رايح ت accéder له حتى هاد le montage يروح. تسمى il faut pas واحد ي utiliser répertoire تاع مونتاج باش يروح يحط فيه des données تاع ال système تاع disque local. تسمى كان نعاود ندير umount /dev VDB 1 وندير ls من جديد /data 2 نصيبو file système. تما هذه غلطه ديال départ اللي درناها، تما هذه normalement هنا كاع ما تكونش كاين ça y est، خاطش هذا ريبرتوار لازم ن utiliser غير على خاطر هذاك le système de fichiers. OK، alors ça c'est la partie montage. Alors le montage هذا اللي درناه قبيلات، c'est un montage اللي يكون montage temporaire. D'accord? C'est un montage temporaire. واش معناتها؟ كون redémarrer ال système كلشي راح يروح. راح نديروها carrément، نشوفوها comme exemple. كان نديرو df moins i، df moins i disque free باش نشوفو les disques، moins h plutôt، راح نشوفو باللي هذا راه monté هو ورانا مكونسومين منه 7%. راح نديرو reboot. OK، خليو la machine le temps لي تروبوتي، نعاودو نتكونيكتاو لها. ونديرو df moins h من جديد. هيا حوسو دوك على sda هادي وين راهي؟ ما كانش. علاش؟ لاخاطش هادي مونتيناها غير mount. Alors واحد يبوزي la question كاش ندير un montage persistant اللي عمرو ولا يتعاود، عمرو لا يروح. هادي لازم تكون en tant que root، ولازم تعرف déjà lsblk blk id، لازم تعرف la partition اللي راك حاب تطلعها اللي هي par exemple sda 1، type تاعها système de fichiers XFS، وهذا ال UID نتاعها. تسمى انا de préférence نرفد ال UID. قلت لكم واحد غادي ندير وحده بال UID ونديرو وحده بال VDB هذا اللي فيها FAT Linux file system هادي، ونديرو هادي. OK، alors لهنايا كاش راح نديروها؟ تروحو slash etc، نروحو نشوفو déjà واش كاين slash etc fstab. Alors هاي ونت لازم تكون عنده une entrée هنايا. OK، لازم تكون une entrée هنا الداخل. L'entrée هذه واش فيها؟ فيها colonne الاولى، colonne الزوجه، colonne الثالثه، colonne الرابعه، وهادو خمسة وستة. هذه c'est le device، و le device هنا يكون soit بال UID soit بالاسم نتاعو. قلت لكم il faut faire attention لا كان disque amovible اللي يتنحى ويولي مصيبه. واحد يقول لي flash disque ما نديروش fstab، oui بصح les montages نتاع un disque جاي iSCSI ولا جاي مثلا بال cloud يندار هنايا عادي. Alors الزوجه وين رايح تحب تمونتيه؟ Le point de montage نتاعك تما واحد باش ياكسيدي هذا ال système وين اللي لازم يدخل. هنا ال système de fichiers اللي راهم formatés به ولا système de fichiers اللي كريتو فيه. هنا les paramètres بالبديه نديرو default ما يحوسوش. غادي نعطيكم exemple واحد تاع paramètre و c'est bon. وهنايا est-ce que هذا نديرو عليه un fsck ولا dump ولا لا؟ لا، هذا ال dump و fsck ثاني ما يهمكمش نتوما. راح نديرو l'exemple تاعنا slash etc fstab. واحد يكون toujours intelligent، de préférence يدوبليكي les lignes ويخدم. نجي لهنايا coller هذا ال UID. OK، نحي غير هادو لهنايا، نقول له ال point de montage نتاعي جاي data 2. OK، ونسوفغاردي ونخرج نشوف عاود من جديد. ها هو الزوج نتاعي، نقدر blk id باش نتاكد من ال ID نتاعي. هذا ال ID وين راهو؟ هو اللي يكمل بال CB2، ها هو هنا CB2 XT4، وانا درتها XFS. هنا كان دير monter يقول لك problème، alors هنا درتها exprès باش نشوفوا الغلطه، خاطر كان دير هكذا وت redémarrer la machine تاعك، système عمرنا démarra. هاي الغلطه. كي toucher في ال fstable toujours دير mount -a باش تتاكد باللي ما فيهاش des erreurs، OK. انايا هذا XFS normalement، هذا ماهوش ما وراهم. لا لا، data 266 هذه وراه. BLK ID alors LSBLK alors هو SDA، هو SDA. ها هو الناس ما شفتوش برك، انا عند بالي مونطيت الزاوج. donc هذا c'est de type XFS، ça y est. تما كان ندير df -u -h راح نصيبوه باللي راهو monté لهنا، OK. Même si on redémarre وعاود ندخلو نلقو باللي ال disque نتاعنا il est toujours FSCK. عالي حاجة شوية avancée، ماهيش شوية avancée، c'est-à-dire ماشي تاع هاد ال niveau، OK، ماشي تاع هاد ال niveau. حنا رانا نقراو في les généralités دروك، les concepts نتاع file system، شنو هو device، شنو هو système. هذيك غادي نوصلو كي نوصلو في ال diagnostic، واحد صرات له problème في ال file system كاش يعاود ي corriger، هذه نحكيو عليها في ال FSCK. ss. Si je fais un df -h، voilà le disque نتاعي راهو toujours هنا، ها هو SDA data، OK. نوريكم حاجة اللي تصرى في اللي نقدروا نديروها في هذوك les default، OK. Alors راح نكري انا en tant qu'utilisateur simple في data 2، نكري un script نسميه test ls، OK. هذا tout simplement c'est un script، OK، de type batch. اللي خدمته يدير ls -l، هذا ما يديرش حاجة اخرى، OK. ايه ماهوش monté كاع الناس، معليش. Data 2 ما يقدروش يكتبوا فيه كاع الناس، alors راح ندير له نعطيه les accès chmod plus w كامل الناس data 2، OK. ونعاود نكريو test نتاعنا اللي هو un test de script. ls moins، c'est bon. مش عاطيني رامي باش نكتب. Data 2 ما عطاهمش. In batch ls. هذه comme si كرينا حنا batch تاعنا، chmod /data 2/test، هذا نزيدوه x. OK، على واش درنا دركا؟ راهو exécutable directement. نديرو ها هو، درنا ls moins. تسمى هذا c'est un، alors en tant que root نروحو ل etc fstab. OK، ونجيو لهنايا راح نزيدو no exec. OK، راح نزيدو no exec، ندير نعاودو نريمونتيها باش يقراها من جديد، moins o remount /dev sda 1. راني غلط في حاجة. Permission denied. OK، نعاودو نكزيكوتيو le script تاعنا. Permission denied. ارواح انت وخرجها دروك باللي ال problème ما راهوش في ال fichier. كي تمشي انت تشوف دوك باش تفيريفي بال fichier، fichier exécutable، نزيد نديرو en tant que root، انت تلف نديرو en tant que root. حتى بال root وقال له ما تقدرش تاكزيكوتي. هذا كاع علاش؟ على كلمة زدناها stab stab، كلمة زدناها هنايا اللي هي no exec. هاد les paramètres حكايه، y en a plein. عطيتكم واحد exemple simple وساهل ومليح باش نبروتيجيو به généralement des partitions. قال كاين des partitions اللي نبارطاجيهم مع الناس، ما يقدرش اكزيكوتي فيهم سكريبت، تسمى ما نعطيها لا ما نخافش منه، ما غادي يقدر يدير والو منها ما يخرج. Alors ça c'est un exemple على l'utilisation تاع les partitions، ال montage نتاعهم et كاش نخدمو ب la notion de montage، lsblk واش دير، blkid واش دير، مونتاج واش دير، ainsi de suite. Alors الحاجة الاخرى اللي كاينه في Linux، OK، غادي نسيميلي واحد ال problème يصرى لنا généralement حنا في Windows، d'accord؟ cd راني شافي عبد الرحمن l'option اللي حكيت لكم عليها data 2. OK، وراني نخدم، à un moment donné ديسيديت باش démonter /dev/sda1، يقول لك target is busy. واش معناتها؟ هذه ال problème اللي يخرج لكم généralement في Windows، يقول لك le périphérique يكون en cours d'utilisation، تروح ال fin de les ressources ما تعرفش دير ps، ما تعرفش راه كاين، ما تعرفش ال processus اللي راه utilisé في هذيك la partition. هنايا كاين ls open file ونعطيوه /dev sda، ويقول لك. راهو utilisé utilisant barge. Autrement dit راك داخل له quelque part. Oui. كان ندير دروك pwd نعرف بلي راني داخل له. هاك ls ماهوش داخل. دروك umount tout court يديمونتا عادي بلا مشاكل. Alors ls open file, c'est une option اللي تقدر تخليكم تعرفوا le montage, est-ce que la partition راهي en cours d'utilisation ولا لا لا. OK. Alors كاينه une option نهضروا عليها rapidement هنا نوتيليزيوها بزاف اللي هي locate. نوتيليزيوها بزاف les systèmes de fichiers باش نلوكاليزيو un fichier وين جاي. Par exemple locate test ls. D'accord. يقول لك هذا le fichier كاع ما نقدرش نحاول. هذه كاش نديروها update db. هاد ال update db تصرى كل يوم على 12 تاع الليل. لازم la machine تكون طالعه 12 تاع الليل باش يصرى هاد le update. هاد la base de données واش فيها؟ Une indexation نتاع كامل les fichiers ولا répertoires اللي كاينين في les systèmes de fichiers تاعك. C'est bon. من بعد دير غير locate اسمه يجيب لك l'endroit وين راه. D'accord. هذا ما راهوش ما شافوش puisque راهو فين partition برا. ندير لكم un exemple تاع في tmp touch file test وكنديرو دروكا locate test file ما يعرفوش علاش parce que la base de données ماهيش à jour. نعاودو ماشي كاع يجيبهم. File test test file راني نخلط test. وهنايا عندكم le هما وينات les deux un exemple. Par contre ما دخلش ال tmp خاطش علاش؟ هذا c'est des fichiers temporaires و les fichiers temporaires ما يتلوكاليزاوش. Non يروح حاجه واحده اخرى touch slash غادي نديرو en tant qu'utilisateur نعاودو نديرو touch test file. OK واش رايح ندير؟ عاودو دركا نعاودو نحوسو على test file automatiquement راح يجيبه update وهنايا جابه من جديد. OK alors juste pour vous donner une idée على locate. Locate c'est une commande de recherche اللي تقدر تشارشي ماشي في كامل l'arborescence. كاين des répertoires qui sont indexés automatiquement par le système. قلت لكم هاد la base de données d'indexation تندار لها mise à jour يوميا على 12 تاع الليل. تسمى la machine تاعك كان تراطي 12 تاع الليل لازم انت ديرها manuellement. واحد كيما حنايا هنايا دارو ماركيتو file test slash data 2 ماهوش داخل باش ما يعرفوش ال système اصلا. OK وال tmp هذه question configuration. انا نقدر ندخل ونكونفيغوري locate de telle façon que تقدر تشوف même les informations تاع كاع l'arborescence كامله que ce soit montée ولا d'origine ولا montée récemment. Alors كاين واحد les options utiliser par exemple كيما image utiliser moins i باش éviter. يجيب لي même image majuscule. راكم تشوفوا هنا جابها. Utiliser ثاني كاينه une option اللي تقول لك par exemple le nombre de résultats اللي راني حاب نشوفهم، هو automatiquement يجيب لكم الاولى. OK، mais تبقى locate une commande de recherche mais très très limitée. La commande le plus utilisée في la recherche c'est la commande find، اللي ان شاء الله راح يجي كاش نهار ولا la prochaine fois ونهضروا عليها en détail puisqu'elle est puissante. En plus لازم un admin système يميتريزيها، c'est une obligation، لازم واحد يعرف يخدم بها. Est-ce que vous avez des questions؟ Amin, c'est pas une option, c'est tout un mécanisme de sécurité اللي يسموه USB Guard. هذا قلت لكم بونيس كاش نهار راح نحكيو عليه. OK، TCP Guard، نشوفوا la possibilité باش نقولوا له quel type de USB اللي تقدر تمونتي. امين راك عسني غير انا خويا قلت لنا. Alors pour aujourd'hui وصلنا la fin، بارك الله فيكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الحصة القادمة اللي راح نبوبليوها ان شاء الله ثاني كالعادة في la page Facebook. السلام.